الاعلاميه ليلى مش رانيا. ليلى. انا قلت ليلى، انت اللي واضح ان في حاجه كده مش بتضطهديني ليه؟ انا اكرهها؟ بتضطهديني ليه اضطهدك يا ابني؟ في ايه؟ في اضطهاد. لا ما في. انا قلت ليلى، انت قلتي لي رانيا. لا انا سمعتها رانيا. طب ده بقى يدل على ايه؟ ماشي يا سيدي، انا اسفه. ماشي انا اسفه. انا اسفه. قولي لي بقى، انت بداتي الاعلام من سنه كام؟ ابتديت الاعلام انا من 2013. 2013 واول بدايتي طبعا كانت في قناه دريم. عملت سيداتي انساتي، برنامج هي، برنامج النص الحلو. وبعد كده طبعا انا قعدت 8 سنين في قناه دريم، وبعد كده رحت القاهره والناس، برنامج نفسنا. وبعد كده غنيتي. ايه النقله دي بقى؟ لا هو يعني مين قال لك ان انت صوتك يعني؟ حد قال لي. ما حدش قال لك انت؟ انا الحقيقه انا بص، شوف هقول لك حاجه. انا عايزه، حابه الحاجه انا اعملها، انا ما استناش حد يقول لي. والموهبه؟ الموهبه ملهاش دعوه، دي موهبه. انا ما هو الفن ايه مش موهبه؟ مش انه انت بتحب انا بسال حضرتك الموهبه، فبتقولي لا الموهبه ما... لا مش قصدي، يعني قصدي انت في الاول قلت لي ايه؟ انه حد قال لك، حد كذا. حد قال لك مثلا صوتك حلو فانت بناء لا عليه انا حد من المتخصصين يعني؟ لا مش موضوع كده، بالعكس اصحابي في الفن نجوم وكده، لما بندندن كده مع بعض بيقولوا لي غني وكده، فبقول لهم ايوه انا هغني بس في الوقت المناسب. ووقتها جه الوقت اللي انا قررت اغني فيه. انت برضه كده ما اديتنيش الاجابه. يعني انت لما قررتي تغني ده بناء على اختيارات، يعني ناس قالوا لك صوتك حلو، انت قلت هو انا الاساس في الاول. الأساس. انا الاساس في الاول، انا اللي كنت عايزه. طب الاصداء بقى بتاعت الجمهور؟ لا بالعكس حلوه. انت ممكن ما شفتش الكليب او ما شفتش الاغنيه، انت لو شفت الكليب والكواليتي والكلام وقتها فعلا الناس حبت الحاجه اللي انا عملتها. بص انا اجمالا في حياتي لما اكون عايزه اعمل حاجه، يا اعملها صح بصوره حلوه يا ما اعملهاش. فاهم ازاي؟ ليه؟ لانه ده في وشي. انا عايزه انجح، عايزه اقدم للناس صوره جميله. فانا الحمد لله عامله اغنيتين اوكي مع اهم شركه يعني في الوطن العربي اللي هي شركه لايف ستايل، وعامله مع اهم مخرجين اللي هو فادي حداد وزياد الخوري. طبعا. فتخيل انت لما فادي حداد يجي يعمل لك كليب وشوف الصوره بتاعتها عامله ازاي، وتخيل لما زياد الخوري يجي يعمل لك كليب شوف برضو الصوره. فطبعا فانا لازم اختار صح، فانا اخترت صح. بتهيألي دي تبقى نقله بقى، يعني ممكن تسيبي الاعلام وتتفرغي للغنى. لا الاعلام هو الاساس. هو الاساس، يعني ما بقدرش اسيب الاعلام. حاجه بحبها وعملتها، زي ما هتلاقوني في التمثيل، هتلاقوني في الفن، في حاجات كتير. طول ما انا عندي القدره وحابه الحاجه ليه ما اعملهاش يعني. حلو التنويع يعني. انا شايف كده ان في تمثيل كمان جاي. لا اكيد. انا عملت قبل كده، عملت مع محمد هنيدي، عملت اول فيلم ليا كان في الاردن سبارتاكوس مع طلعت زكريا الله يرحمه، مع فنانين يعني في الوطن العربي كله. بس ما اتشهرتيش في التمثيل قوي. لا هو اكيد ما اتشهرتش لاني انا ما كملتش. يعني فاهم ازاي؟ انا ما عملتش اعمال كبيره، مش زي الاعلام انه كل الناس عارفاني تقريبا. التمثيل يعني حاجه بسيطه، بس اللي جاي ان شاء الله احسن. بس انا حاسس ان انت خلاص ناويه تخترقي بقى الوسط الفني كله، تمثيل وغنى واعلام، فما شاء الله نمسك الخشب. لا ليه لا؟ يعني بالعكس حاجه حلوه، هخترق ان شاء الله. ان شاء إيه؟ الله انت كمان تخترق. انا الحمد لله من زمان وانا تمام، يعني انا تمام، انا بمثل من زمان وبعمل بطولات وبعمل حاجات كتير. حلو. فتمام انا بالنسبه لي تمام. يعني انت اخترقت وكملت. بس انا يعني مش من زمان قوي يعني. ايوه بس من زمان قوي اخترقت وكملت. طيب احنا التمثيل دلوقتي نخترق دلوقتي. احنا اخترقنا التمثيل الاعلام من زمان، نخترق دلوقتي المجال الثاني. طب ايه بقى اللي الواحد ممكن يعمله يخلي الناس يعني تفضل مشدوده ليه؟ بتتابعه في الغنى، بتتابعه في التمثيل، بتتابعه في البرامج التلفزيونيه. برضه خلي بالك الموضوع صعب، يعني صعب عليك انت شخصيا، لكنه دي هو مش صعب عليا. هقول لك ليه. لاني انا لازم كل حاجه اديها حقها. ما ينفعش انا اقدم برنامج واروح امثل، ما ينفعش انا بمثل واروح اعمل اغنيه. فاهم ازاي؟ بس لو جالك فيلم مع احمد عز يعني اكيد هتسيبي كل حاجه تروحي تعمليه. هو اكيد طبعا ده شرف طبعا ليا يعني. طبعا. اكيد انا باجي بشوف امتى البرنامج اسجل، مثلا لو انا مباشر اعرف ازاي ان انا اتعامل في الموضوع واروح طبعا. فاهم؟ بس لازم اعرف ازاي اتعامل مع شغلي، ما ينفعش كله مع بعض. يعني ايه الحاجات اللي انت بتحسيها عن القبول عند الجمهور؟ يعني دايما يكتبوا لك في كومنتات
يفتشوكي في الشارع يقول لك هم بص غض استاذه النظر، ليلى، يعني احنا شوف يعني غير انه انا اعلاميه وشافوني فن وكده، الحمد لله حب الناس ليا انا كشخصي، انا فاهم، لانه انا متواضعه مع الناس كلها وبهزر مع الناس كلها وما عنديش مشكله، مش عايشه دور النجمه ماشي. صعب قوي موضوع دور النجمه ده، لا ده من اصعب الحاجات الواحد بيشوفها. لا لا مش حلو يعني حاسس طيبه يعني طيبه. اه اه احنا كده تقريبا في يعني هنطول اكتر من كده، خلاص بقى انجز. طب ايه اللي ناويه تعمليه شويه يعني؟ يعني مثلا مسلسل، فيلم؟ بص هو انا دلوقتي اول حاجه اخلص من اغنيتي، عندي اغنيه دراما بجهزها هي انتاجي لا انا. قولي لي بقى، ما فيش حاجه، قولي لي اسمها ايه لا ما اقدرش اقول لك لا اسمها ازاي ايه يعني؟ لانه لسه ما انت اخترتش ماضيتيها. هو انت عايز طب ليه طماع انت كده؟ هو انا كده؟ لا ما ينفعش، لا هو انت مذيع وانا مذيعه، أيوة. فتتخيل واحنا اتنين بنتحاور كده صعب. يعني قولي لي، طب قولي لي الاغنيه تبقى هي دراما هي يعني مثلا يعني كانت قصه حقيقيه في حياتك فحبيتي تترجميها الاغنيه؟ شوف دلوقتي قصة أي إنسان فمش قصتي، فما تدخلش في تفاصيل حياتي، وهي دراما، هي دراما أوكي، وإنتاجي والسلام عليكم. انتاجي. إنتاجي. طب ما حدش انتجها لك ليه؟ لا أنا بعد عايزة، النجاح الكبير. لا أنا دي عايزة أنا أنتجها مش عايزة، لأن قولي لي حته من الاغنيه، يلا غني. والله ما أنا قايلة لك. ده أنت طماع. بشكرك. أوكي ثانك يو.